بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يساب عشقك عطرا في شراييني، يا مرفأ النور يا مهد الميامين، يا غرة في جبين الشرق ناصعة، حيتك قافيتي نشوى فضميني. معالي نصر بن حمود الكندي الموقر أمين عام شؤون البلاط السلطاني، أصحاب المعالي أصحاب السعادة المكرمين، ضيوف المهرجان، حضورنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم في هذه الليلة الجميلة التي سنحتفي بها سويا بالأمسية الختامية لأيام مهرجان الشعر العماني العاشر الذي انطلق من العفية صور، حيث البحر والشجن وحكايات الصواري وأسماء النواخذة العظام الذين سطروا أجمل الذكريات عند الحديث عن البحر وبطولاته. مشاهدينا عبر قناة عمان الثقافية، وفي الليلة الختامية من مهرجان الشعر العماني العاشر، وعند الحديث عن الذكريات، ستبقى أيام مهرجان الشعر العماني العاشر في الذاكرة بحضورها وفعالياتها وأماسها وأسماء الشعراء الذين أمتعونا بجميل أحاسيسهم المسكوبة في نصوص فصيحة وشعبية. وكما سيبقى الانتظار واللهفة للمهرجان القادم بما يحويه من جديد تشرئب له آذان المهتمين بالشعر وعوالمه. وفي بداية أمسيتنا حضورنا الكريم، سنقف مع كلمة المشاركين والتي سيلقيها الشاعر أشرف بن حمد العاصمي. ينساب عشقك عطرا في شراييني، يا مرفأ النور يا مهد الميامين، يا غرة في جبين الشرق ناصعة، حيتك قافيتي نشوى فضميني. ترقبونا مع أروع القوافي وأعذب بحور الشعر في الفترة من الرابع وحتى السابع من ديسمبر بولاية صور في ميدان فتح الخير. مهرجان الشعر العماني العاشر، وزارة التراث والثقافة. بسم الله الرحمن الرحيم، حمدا لله وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى، وبعد، معالي نصر بن حمود الكندي الموقر أمين عام شؤون البلاط السلطاني، أصحاب المعالي والسعادة، أعضاء لجان المهرجان، الشعراء والشاعرات، ضيوفنا الأعزاء، أيها الحفل الكريم، أنثر بين يديكم أندى التحايا، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساءات موشحة بخيوط البهاء وهمسات القصيدة، إذ تنفلت كائنا خفيف الظل إلى مدارات المطلق البعيد. هنا من درة الساحل الشرقي لعمان، صور العفية، ملتقى الحضارات عبر الأزمنة، فلا عجب أن اتخذها مالك بن فهم الأزدي العماني عاصمة لمملكته عام 2500 قبل الميلاد، حين أصبحت قلهات يومها مركزا حضاريا حيويا ازدهرت من خلاله هذه المدينة العريقة التي استوطنها الفينيقيون، ثم أقاموا على غرارها مدينة في الجنوب اللبناني ببلاد الشام. يقول فيها شاعرها الراحل ناصر البلال الذي اتحد هياما في تفاصيلها: يا مرتع الغيد والخلجان وادعة، يا معقل الصيد من شم العرانين،
يا رقصة الموج والأقدار تبعثها، راحت تجوب المدى من بدء تكويني. هنا حيث شكلت 30 لؤلؤة عقدا تلألأ به الخليج، ممتزجة مع سحر المكان ومتماهية مع ألوان الظلال، خلف صواري سفينة فتح الخير المبحرة في عباب الروح، في لوحة يحتفي بها الشعر العماني الذي طالما شكل هوية إنسان ماجان وتاريخه وحضارته على مر العصور. فمنذ التوجيهات السامية لحضرة صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم أن يقام مهرجان يجمع شعراء عمان وأدباءها تحت مظلة واحدة، توالت نسخ المهرجان حتى نصل اليوم إلى ختام مهرجان الشعر العماني في نسخته العاشرة بحلة قشيبة وحضور مضمخ روعة وجمالا. وإذ نعيش هذه اللحظات لا بد أن نرجع الفضل لأهله، فأرق حروف الشكر نزجها لوزارة التراث والثقافة الموقرة على ما بذلته من جهد جلي لتواصل إقامة هذا المهرجان الذي لم يكتفي بلم أسرة الشعر في عمان تحت سقف واحد، بل وهيأ ظروف إخراجه كما نراه اليوم في مشهد مكتمل الحضور. زانه ضيوف السلطنة والوطن العربي الكبير ليصبح عرسا أدبيا عربيا وتظاهرة ثقافية تحفظ لعمان العظيمة مكانتها الأدبية المرموقة. تأتي هذه الدورة من المهرجان متخذة منهج تأهيل 15 نصا من الشعر الفصيح ومثلها من الشعر الشعبي، ملغية نظام المسابقة المعهود في معظم دورات مهرجان الشعر العماني السابقة. وإذ تباينت الآراء حول ما يحسن اتباعه من نهج في دورات المهرجان القادمة، يوصي الشعراء المشاركون بالتالي: قامت الوزارة مشكورة بتوزيع استبيان لتقييم أنشطة مهرجان الشعر العماني العاشر، يشتمل على 5 محاور. تمثل المحور الأول في مكان إقامة المهرجان ومدة تنفيذه، والثاني في الفعاليات بل في التغطية الإعلامية للحدث، أما المحور الثالث فيطرح تساؤلات حول محتوى الفعاليات المصاحبة ومضمونها، ثم يتطرق المحور الرابع للمشاركين وأعدادهم، ويختتم الاستبيان بالمحور الخامس حول معايير التقييم والمكافآت، حيث يوصي المشاركون بعمل نسخة إلكترونية منه لتسهم شريحة أكبر من الشعراء في تشكيل هوية الدورات القادمة. بعد استلام الوزارة للاستبيان نوصي بتحليله ثم إعداد حلقة عمل مصغرة يدعى إليها الشعراء والمهتمون بالمشهد الثقافي العماني وتعرض فيها النتائج، حيث تتم مناقشتها وصياغة الاقتراحات بناء على ما تنصب عليه غالبية الأصوات. كما يوصي الشعراء المشاركون بأن يتضمن مهرجان الشعر العماني احتفاء بنتاجات الشعر العماني الصادر منها عبر نافذة الوزارة أو غيرها من خلال إضاءات نقدية تشكل جسرا من التواصل بين التجارب التي تشق طريقها حين تحتك بتجارب متحققة في الساحة الشعرية. استمرارية الجلسات النقاشية بين لجان التحكيم والشعراء المشاركين حتى تتبلور الكتابة ويتشكل الوعي، إذ إن خلق التكافؤ
بين مساري النتاج الأدبي وحركة النقد أمر لا محيص منه. وهنا يوصي الشعراء المشاركون بأن يتم طباعة تقرير لجنة التحكيم مع الأعمال المشاركة حتى يتسنى لكل مطلع معرفة ملامح القصيدة العمانية المعاصرة، مما سيسهل للمتقصي حينها تتبع حركة الإبداع ومساراتها وتحولاتها. وختاما ننثر سلال ود وورد على كل من كرس وقته ليخرج هذا المهرجان إلى النور. والشكر موصول لوسائل الإعلام المختلفة على مواكبتها لهذا الحدث الثقافي عالي الأهمية، ولأهالي صور على كرم الضيافة، راجين أن نرى النسخة القادمة من المهرجان في ألق وسناء. إلى ذلك الحين كونوا بخير وتقبلوا منا أعذب الأمنيات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، حفلنا الكريم شاعر لقب بلبنان بشاعر المنبرين، هو أحد شعراء المنبر الزجلي ويعتبر أمير الزجل اللبناني. بدأ مشوار الألف ميل منذ عام 1965، ومن مؤلفاته براعم ورد، جداول عطر، وليل وقمر، وانطريني أنا جاي، وافتتاحيات طليع حمدان. رحبوا معي بالشاعر اللبناني وضيف المهرجان الشاعر طليع نجيب حمدان أبو شادي. يا ورد هالسهرة المعك سهران، لبنان شفته عند ما شفتك، ويا دمع يلي بكيتك بلبنان، جيت بولاية صور نشفتك. يا ورد هالسهرة المعك سهران، لبنان شفته عند ما شفتك، يلي بكيتك بلبنان، جيت بولاية صور نشفتك. انسى الدني يا زاير السلطان، عالسلطني مازال عرفتك، بيكفيك ما بتفرق الأديان، بتسأل عليك إن كنت لبناني وما بتسألك شو اسم طايفتك. انسى الدني يا زاير السلطان، عالسلطني مازال عرفتك، بيكفيك ما بتفرق الأديان، بتسأل عليك إن كنت لبناني وما بتسألك شو اسم طايفتك. مسقط يا مسقط راس عقل كبير، وحبك ندي عالزهر بيندي، ما قال شو اسمك يا زر صغير، ومثله إذا منكون بقدي، فوح العبير من الزهر تعبير، ما سقيت زهرة وقلت شو بدي، بيكفي لهالدولة الكريمة كتير لو جيت ليها وشفتكن حدي. فوح العبير من الزهر تعبير،
ما سقيت زهرة وقلت شو بدي بيكفي لهالدولة الكريمة كتير لو جيت ليها وشفتكن حدي. واخر سفيني من زمان النور يا سفينة النحنة حواليكي لعبي ما كنتي عبحر مغرور كان البحر لعبي عايديكي. واخر سفيني من زمان النور يا سفينة النحنة حواليكي لعبي ما كنتي لبحر مغرور كان البحر لعبي عايديكي. وكل شي بايامك قطعتي بحور ما في بحر هايج قدر ليكي بس عرفك من صناعة صور من كتر ما حبك يا فتح الخير خلى مواجه معلمي عليكي. لعبي ما كنتي لبحر مغرور كان البحر لعبي عايديكي. كل شي بايامك قطعت بحور ما في بحر هايج قدر ليكي بس عرفك من صناعة صور من كتر ما حبك يا فتح الخير خلى المواج معلمي عليكي. يا صور فيك الشعر متجلي أرضك الوردي وغيمتك فلي وزرارك البيضة صبيع اليد اقطف بخمس زرار بتقلي. يا صور فيك الشعر متجلي أرضك الوردي وغيمتك فلي وزرارك البيضة صبيع اليد اقطف بخمس زرار بتقلي. وتلالكن فوق الدنيا بتنعد كل تلي عاشقة تلي وجبالكن حتى علو هالقد شدوا نفوس رجالكن بالأرض والأرض صارت معهن تعلي. وتلالكن فوق الدنيا بتنعد كل تلي عاشقة تلي وجبالكن حتى علو هالقد علوا نفوس رجالكن بالأرض والأرض صارت معهن تعلي. انت وطن أخلاق مش صفقات يا عمان يا شعب مش خاطي. انت وطن أخلاق مش صفقات يا عمان يا شعب مش خاطي. عشطتك الموت الموج بيجي مرايات والبحر طفل بفيتك لاطي وكلمة عليك هبت النسمات وهرت وراق الزهر عالواطي. ليك الخليج ليك المحيط بيبعت الموجات تكنس وراق زهور عالشاطي. انتي وطن اخلاق مش صفقات يا عمان يا شعب مش خاطي. عشتك الموج بيجي مرايات والبحر طفل بفيتك لاطي وكلمة عليك هبت النسمات وهرت وراق الزهر عالواطي. ليك المحيط بيبعت الموجات تكنس وراق زهور عالشاطي. وجبال عم تحكي مع الرحمن ما بتلتقي شمس بقمر عشقان وعنا جبل أخضر بيحكي همس وشمس وقمر بجبالنا عرسان وعنا جبل أخضر بيحكي همس وشمس وقمر بجبالنا عرسان. يا سماء
بوحدة حواس الخمس السلطان عمر للمجد أوطان. انت السما ام القمر والشمس وبالسلطنة كل المجد والعز للام يلي انجبت سلطان. يا سما بوحدة حواس الخمس السلطان عمر للمجد أوطان. انت السما ام القمر والشمس وبالسلطنة كل المجد والعز للام يلي انجبت سلطان. سلطان يا فجر ابتسم سنه، سلطان يا فجر ابتسم تمه، نورك لك الانسان بيضمه، شبهتك بعطر الورد للناس فايح عكل الناس تتشمه. سلطان يا فجر ابتسم تمه، نورك لك الانسان بيضمه، شبهتك بعطر الورد للناس فايح عكل الناس تتشمه. بعرف بحرب النار والمتراس منعون لم الطفل من دمه، وبدولتك يا قمة الإحساس لولا بيوقع طفل حد الأم سلطان قبل الأم بيلمه. بعرف بنار الحرب بحرب النار والمتراس منعون لم الطفل من دمه، وبدولتك يا قمة الإحساس لولا بيوقع طفل حد الأم السلطان قبل الأم بيلمه. سلطان قابوس المجد والغار والغار، سلطان قابوس المجد والغار، والمكرم يجودك عإيديها يا بي دولي ربة الأحرار، يا قلبها يا نور عينيها، سلطنتك العشعبها بتغار في نار شعلاني حواليها، عكل دولي قربتها النار وللسلطنة ما قربت ليها. سلطنتك العشعبها بتغار في نار شعلاني حواليها، عكل دولي قربتها النار وللسلطنة ما قربت ليها. أمن الوطن كله بفضلك صار يا كبير يا مصالح رجال كبار، أمن الوطن كله بفضلك صار يا كبير يا مصالح رجال كبار، ونار الحروب لهر السلام بشرقنا بتصير لو كف ايدك سلم عليها. امن الوطن كله بفضلك صار يا كبير يا مصالح رجال كبار، ونار الحروب الحرقة الازهار زهرة سلام بشرقنا بتصير لو كف ايدك سلم عليها. وشو هالربيع اليعربي الشعلان، وشو هالربيع اليعربي الشعلان، للعرس ما خلى ولا زيني، وللعروس وعنق الحليان حول ورقة الورد سكيني. شو هالربيع اللي عروبي الشعلان، للعرس ما خلى ولا زيني، وللعروس وعنق الحليان حول ورق الورد سكيني. آخ يا سلطان، آخ يا سلطان، شو فزعان من شي حدا بالشرق يلغيني،
شاعر أنا اسمي طليع حمدان بشهق مع الطفل وبيبكيني إن قال لي يتيم بالحرب جوعان وامي ما دي طعم الطعاميني. آخ يا سلطان شو فزان شو فزان من شي حدا بهالشرق يلغيني شاعر أنا اسمي طليع حمدان بشق مع الطفل وبيبكيني إن قال لي يتيم بالحرب جوعان وامي ما عاد طعم الطعميني بدي نسيم مستلطن الدفيان بحار والنخل إلو سفيني وسافر معه شاعر ليها القطان وقلوا يا شلح النخل هديني وبلكي علي وبلكي الهوى هب وإجا الطوفان من عبان نخلي تيرميني بقلوا رميني بسلطنة سلطان بدي وطن بالشرق يحميني. الدفيان بحار والنخل إلو سفيني وسافر معه شاعر للقبطان وقل له يا شلح النخل هديني بلكي الهوى هب وإجا الطوفان من عبا النخل تيرميني بقلو رميني بسلطنة سلطان بدي وطن بالشرق يحميني. صور بالسحر النافر وردك مليان وخيال الورد مسافر بين الألوان. صور بالسحر النافر وردك مليان وخيال الورد مسافر بين الألوان. إلا وردي مزروعة ما تنفستي وبين غصون المرفوعة الليل لبستي رح ابقى يا دلوعة كل من عستي اتغزل فيكي ويوعى الغنج النعسان وخيال الورد مسافر بين الألوان. حفلي فيها متجلي الشعب المسؤول والورد حد الفلي والناس متجول. يلا يا ناس انصلي ليلي ونقول إلنا يا رب تخلي أغلى سلطان خلي لنا ياكم.
شكرا للصوت الجميل وصاحب الصوت الجميل طليع نجيب أبو حمدان، وهذا الامتزاج العماني اللبناني اليوم هنا في ولاية صور العفية شاهدة على هذا الألحان الجميلة والكلمات الرائعة. نشكرك مرة أخرى مشاهدينا الكرام، وحفلنا الكريم الآن كما عودناكم في الليالي الماضية أيضا جميلة رائعة بعد استماعنا وللشاعر الجميل بالامتزاج التراث اللبناني والتراث العماني. هناك مقطوعة موسيقية راح نستمع مع عازف العود وعازف الكمانجا الفارسي والكمالي. مساكم الله بالخير. بقدم اغنيه بعنوان الرقم الصعب من كلمات الشاعر المبدع الاستاذ محفوظ الفارسي. أشهد إنه غير صبحه وأشهد إنه غير ما دمنا من طيب ملحه من زعلك ومن رضا. أشهد إنه غير صبحه وأشهد إنه غير ما دمنا من طيب ملحة من زعلك ومن رضا. ما نحب إلا سواك ولا نشوف إلا سواك. لو يقولوا الأرض جنة إن هالجنة وراء مستحيلة بكل حالة مستحيلة كل شيء. كان ربي في جلاله ما عطى الباقي شيء. مستحيلة بكل حالة مستحيلة كل شيء. كان ربي في جلاله ما عطى الباقي شيء.
من عرف وجه الطبيعة للزمان وللمكان يا العظيم في كل أمر وكل شان من عرف وجه الطبيعة للزمان وللمكان فينا من أرضك ملامة ما تزول ولا تغيب من يشاهدنا عرفنا لأن الساس الطيب الطيب من يشاهدنا عرفنا لأن الساس الطيب الطيب بنتي الرغم الصعب بين بلدان وشعوب ما مثل قلبك قلب ولا مثل ريحك هبوب انتي الرغم الصعب بين بلدان وشعوب ما مثل قلبك قلب ولا مثل ريحك هبوب مستحيل بكل حالة مستحيل بكل شيء كان ربي في جلاله معطل باقي شاي thank you.
ينساب عشقك عطرا في شرايين، يا مرفأ النور، يا مهد الميامين، يا غرة في جبين الشرق ناصعة، حيتك قافيتي نشوى فضميني. ترقبونا مع أروع القوافي وأعذب بحور الشعر في الفترة من الرابع وحتى السابع من ديسمبر بولاية صور في ميدان فتح الخير. مهرجان الشعر العماني العاشر، وزارة التراث والثقافة. نشكر الثنائي الجميل الكمالي والفارسي على المقطوعات الموسيقية الرائعة التي أتحفونا بها منذ الأمسية الأولى لأماسي مهرجان الشعر العماني العاشر. ومن أمسيتنا الليلة مشاهدينا حضورنا الكرام، يسعدنا أن نطل بموهبة واعدة شقت طريقها في عالم الشعر، كانت لها مشاركات كثيرة من ضمنها شاعر المليون للأطفال والتي حصلت فيها على المركز الثاني. إنها عزة بنت فيصل الفارسي. مساكم الله بالخير، أمسي على راعي الحفل وعلى الحضور الكريم، مساكم الله بالخير، ذكروا الله وصلوا على النبي. شكري. قصيدتي بعنوان تحفة العيان. دخيلك يا شعر أبغى الجزيل النادر الإبهار، أدور عن قصيدة حلم للتاريخ نرويها، أباها تحفة العيان ولا ذهان ولا انظار، أباها من خيوط النور، أبا العسق قوى فيها، أباها فاتنة جدا، أباها تلبس الأزهار، أباها من قمم إبداع تتفجر سواقيها، أباها شامخة ترقى لدار أرضها أنوار، أباها تروي الأمجاد والتاريخ يلقيها، أباها في عمان اللي بها تتفاخر الأشعار، عمان اللي لها شعب على الأخطار يحميها، عمان اللي لها شعب على الأخطار يحميها. سلام الله يا شعب، سلام الله يا شعب، شيمهم شيمة الأبرار، عمايمهم حكاية عز للأيام نحكيها، فخر يا شعب نتعود يواجه ظلمة الأخطار، فخر يا شعبنا الأمجاد يزرعها ويبنيها، فخر يا شعبنا رجاله من الأبطال والأحرار، رجال أفعالهم في قمة الأمجاد طاريها، في ظل الباسل الفذ الشجاع الماجد المغوار، نعم قابوس بوجوده هموم الأرض نطويها، نعم قابوس بوجوده هموم الأرض نطويها، خطابه من على المنبر شموخ وحب واستبشار، خطاباته وصايا دايم لشعبه يوصيها، يا شعب السلطنة غير الكرامة بر لا تختار، يا شعب السلطنة راية بلادك لا توطيها، يا شعب السلطنة تسلح
سيف العلم لا تحتار، تعلم كافح وابني عزومك لا تخليها، ومد السلم لأهل السلم، ومد النار لأهل النار. آها لا ترخي عزومك إذا نادى مناديها، فخر أخلاقك العليا ولا تهمل حقوق الجار، عمان النهضة الكبرى مدام الفذ بانيها، عمان السلطنة العظمى بلاد الندرة الأحرار، بلادي لا تحاتي شر لكال أرواح نهديها، يا رب احفظ لنا قابوس عز وتاج هذه الدار، عمان أرض السلام وجنة الدنيا أراضيها، عمان تعلم الدنيا فعول العز والإصرار، عمان تثقف العالم وتهديهم مباديها، عمان اللي لها التاريخ وقف مفخره وبهار، عمان أجمل رواية عز للتاريخ نرويها، عمان أجمل رواية عز للتاريخ نرويها. سام طبعا أشكركم على هذه الدعوة الكريمة، وأقولكم من البداية يعني طبعا هذه الأضواء الجميلة وأعلام عمان والمكان مهيئ للشعراء أصلا، فأحييكم على هذا التنظيم وأشكركم على دعوتي لهذا الحفل، وأقولكم من الحفل من بداية رائع كرواعتكم. شكرا للشاعرة عزة بنت فيصل الحارثية، وهذا الأداء الطيب والجميل تحية لها من القلب، نتمنى لها التوفيق في الأيام القادمة ونراها في أعلى المنصات دائما. مشاهدينا الكرام، حفلنا الكريم، نوجه رسالة شكر وعرفان إلى وزارة التراث والثقافة على إحياء مثل هذه المهرجانات، وليس بغريب على هذه الوزارة والأيام والسنوات الماضية شاهدة على ذلك، وعلى رأسها صاحب السمو السيد هيثم بن طارق آل سعيد، فله كل التحية وكل من يعمل في وزارة التراث والثقافة. مشاهدينا الكرام، حفلنا الكريم، نسترجع معكم بعض الذكريات في الأيام والليالي الجميلة التي قضيناها هنا في صور العفية، أيام كانت رائعة راح تبقى في ذاكرة كل من حضر وكل من شاهد هذا المهرجان العماني العاشر هنا بولاية صور. نسترجع معكم بعض الذكريات في هذه المشاهد واللقطات التي ستعرض على هذه الشاشة، نتابع. سعيد جدا طبعا بالدعوة الكريمة التي وجهت لي من وزارة التراث والثقافة بسلطنة عمان لحلول ضيف شرف على مهرجان الشعر العماني العاشر.
طبعا كانت فرصة طيبة جدا لكي أصافح هذا البلد الذي أحبه كثيرا. طبعا ما تشكل في مخيالي عن عمان وعن الشعب العماني رسخته هذه الزيارة. سعدت أيضا بالتعرف على الأصوات الشعرية الشابة في عمان. التجربة الشابة العمانية تعد بالكثير، تعد بميلاد شعراء إن شاء الله سيكون لهم الباع الطولة في السنوات المقبلة. تشرفت باستضافتي كضيف شرف في مهرجان الشعر العماني مع كوكب من اخواني الشعراء والشاعرات كذلك. للامانه مهرجان رائع وراقي وتنظيم جميل جدا، وشكرا للصور التي جمعت هؤلاء الشعراء والمبدعين والادباء، وشكر خاص لوزاره التراث والثقافه المعنيه بالمهرجان. ومن تقدم الى تقدم استفدنا الكثير، والاهم من هذا الشيء كله التقاء الشعراء شعرا وفكرا وروحا كذلك. شكرا.
يتفضل الآن معالي نصر بن حمود الكندي الموقر أمين عام شؤون البلاط السلطاني بتكريم المشاركين في مهرجان الشعر العماني العاشر. ونبدأ بأسماء المكرمين بمهرجان الشعر العماني العاشر. الشاعر الراحل السيد هلال بن بدر البوسعيدي في مجال الفصيح. الشاعر حسن بن عبيد المطروشي الشعر الفصيح. الشاعر الراحل عبد القادر بن محمد الجيلاني بالشعر الشعبي. الشاعر الشيخ علي بن أحمد الشامسي الشعر الشعبي. نبدأ الآن بلجنة التقييم واختيار النصوص بمهرجان الشعر العماني العاشر. الدكتور سالم بن سعيد العريمي في مجال الشعر الفصيح. الشاعر أحمد بن سالم الجحفلي في مجال الشعبي. الشاعر محفوظ بن محمد الفارسي في مجال الشعر الشعبي. الشاعر علي بن سالم الحارثي والشعر الشعبي. كما يسر إدارة المهرجان تكريم ضيوف مهرجان الشعر العماني العاشر من خارج السلطنة. الشاعر طليع نجيب حمدان أبو شادي من لبنان.
ومن ضيوف المهرجان أيضا من الأردن الشاعرة عائشة الرازم. وبنت الجزائر الشاعرة الدكتورة نسيمة أبو صلاح. وضيوف مهرجان الشعر العماني العاشر من داخل السلطنة الشيخ أحمد بن محسن الغريبي في مجال الفصيح. والشاعر سيف بن سعيد الريسي في مجال الشعر الشعبي. الشاعر طلال بن سلطان الشامسي في شعر الشعبي. والشاعر عبد الله بن سعود الحكماني في مجال الشعر الشعبي. والشاعر منذر بن علي الفطيسي في مجال الشعبي. والموهبة الواعدة عزة بنت فيصل الحارثية. الآن يأتي دور المشاركين في مهرجان الشعر العماني العاشر في مجال الشعر الفصيح. الشاعر أحمد بن حسين بن أحمد الفارسي. الشاعر أشرف بن حمد بن حمود العاصمي. الشاعر أشرف بن علي مسعود العوفي. الشاعر حمزة بن مرهون بن يوسف البوسعيدي. الشاعر خالد بن محمد بن خميس العريمي. والشاعر خليل بن خلفان بن عديم الجابري. والشاعر سالم بن محمد بن سالم الرحبي. والشاعر محمد بن سيف بن حماد العبري.
الشاعر منتظر بن شرف بن علي الموسوي. والشاعر ناصر بن سعيد بن ناصر الغساني. الشاعر الوليد بن خلفان بن سعيد الصوافي. والشاعر يوسف بن خميس بن سالم الحارثي. وفي مجال الشعر الشعبي بمهرجان الشعر العماني نبدأ بأحمد بن سعيد بن عامر المعمري. الشاعر أحمد بن سعيد بن عبد الرحمن المغربي. الشاعر أحمد بن محمد بن عبد الله المقبالي. والشاعر بدر بن حمد بن محمد البهلولي. الشاعرة بدرية بنت محمد بن علي البدرية. والشاعر حمد بن خلفان بن علي البدواوي. الشاعر خالد بن جمعة بن سعيد الداودي. الشاعر خليفة بن مبارك بن عبد الله الفارسي. الشاعر خميس بن خلفان بن علي الوشاحي. الشاعر عبد العزيز بن حمد بن محمد العميري. الشاعر علي بن حميد بن مرهون العلوي. الشاعر علي بن عبد الله بن سعيد الراسبي. والشاعر محمود بن خميس بن سالم الجنيبي. الشاعر ناظم بن مبارك بن بطي البريدعي. الشاعر نبهان بن مسعود بن جمعة السلطي. في هذه اللحظات يتشرف سعادة الشيخ حمد بن هلال المعمري وكيل وزارة التراث والثقافة للثقافة رئيس اللجنة الرئيسية لمهرجان الشعر العماني العاشر بتقديم هدية تذكارية لمعالي نصر بن حمود البوسعيدي أمين عام شؤون البلاط السلطاني.
كما نشكر الرعاة الإعلاميون والشركات الراعية للمهرجان، الهيئة العامة للإذاعة والتلفزيون، والفاضل ناصر بن ناصر البوسعيدي إذاعة الوصال، والشركة العمانية للغاز الطبيعي المسال، والفاضل محمد العريمي صحيفة أثير الإلكترونية، والشاعر إبراهيم السالمي. مشاهدينا الكرام، حفلنا الكريم وصلنا معكم إلى ختام فعاليات مهرجان الشعر العماني العاشر هنا بولاية صور العافية. ونشكر ضيفنا الكريم راعي أمسيتنا لهذه الليلة معالي نصر بن حمود الكندي الموقر أمين عام شؤون البلاط السلطاني، كما نشكر جميع الحضور والمكرمين أصحاب السعادة، وكذلك نشكر الضيوف ضيوف مهرجان الشعر العماني العاشر. إذن مشاهدينا الكرام، وصلنا إلى اللحظات الأخيرة من ختام فعاليات مهرجان الشعر العماني العاشر، على أمل أن نلتقي ويتجدد هذا اللقاء بضيوف جدد وأسماء جديدة التي دائما تحرص عليها وزارة التراث والثقافة بإظهارها إلى الجمهور وصقل هذه المواهب الشابة هنا في عماننا الحبيبة والغالية، والحفاظ على هذا الموروث الجميل من الشعر وكل ما تحتويه السلطنة من موروثات، مثل ما تابعنا قبل قليل فن الجميل، فن الجميل هنا فن المديمة. إذا مشاهدينا الكرام، على أنغامي وصوتي فن المديمة وصلنا معكم إلى الختام، وهذه تحيات طاقم العمل بقيادة المخرج قيس المهيوب بعمر.